صباح الخير. فطور اليوم راح يكون فيه البيض والتوست والجبن بس. ما هو البيض استوى تمام. يا صباح الخير والنور. شفتوا البيض صار غالي عندنا في الإمارات. المهم جربت هذا من فيفا، كتير حلو، عجبني هذا جريز بيض من تركيا. عن جد عجبني. ما بعرف الحين ما صاروا يجيبوه، ما بعرف، ما حصلته، بس كتير حلو، أنصحكم به. شو سويت؟ جبن والتوست، وعملت توست فيه الحار، حعمل عليه الحين بيض بالطريقة من فوق، وأضيف عليه جبن كمان 2، وحضيف عليه توست واحد تاني اللي راح يكون extra، حيكون in between. وحعمل هيك كمان شوية جبن، مش جبن، بيض، وخلاص. وها هو ساندويتش رائع على أصوله، easy.